السلام عليكم ورحمة الله. حنا هاد النهار كنناقشو مسألة، واحد الاكزرسيس في التريتمون دو سينيال. ما عرفتش علاش داروا هاد التريتمون سينيال، ولكن حنا كنتقاتلو معاه. فيزيك عمرونا حنا هاد تريتمون سينيال، ها مطلب هادي ما نعرفش غيخرجوا منا. حنا قرينا جميع الشعوب في شعبة واحدة. هذا اكزرسيس سات. اكزرسيس سات كما مطلوب منا هنا كنعرفو امبليسيون دو ديراك en utilisant l'approximation par une photo. l'approximation كتعني لا ليميت. يعني انا كنعرف سميتو ان دلتا، الانترفال ديالها بين لانفيني. هيا دلتا، نكتب دلتا تي. فين هي دلتا تي؟ هنا هيا دلتا مثلا تي. الانترفال ديالها في هاد الحالة بين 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 لانفيني. تكون لانفيني عندنا تي ايكالا زيرو، وملي كتكون عندنا زيرو كتكون تي ديفيرون دو زيرو. فين هي ديفيرون؟ ها هي ديفيرون دو تي. هنا زيرو هكذا. يعني كاين واحد لابروكسيماسيون. هاد لابروكسيماسيون شنو كتقول لنا؟ كتقول لنا ان دلتا تي فين هي دلتا تي؟ عاوتاني مرة أخرى. دلتا تي كتساوي لنا ليميت. فين هي ليميت ليميت lorsque t tend vers 0 ديال 1 sur t. la fraction فين هي la fraction 1 sur t rectangle ديال اش؟ ديال t بين قوسين t. هادشي اللي كاين. هادي هي لابروكسيماسيون اللي كنديرو. اوكي، ها هو السؤال على الجواب. على الجواب الاول. السؤال الثاني: une faisant un rectangle non centré d'amplitude A et de durée T. هاي اكس بي non centré. يعني شنو نديرو له؟ غنحسبوها، غنفيريفيو العلاقة اللي كتقول لنا. هاد العلاقة كتقول لنا ان اكس دو تي تكافئ اكس كبيرة ديال اف. هذه العلاقة، وهذه العلاقة ناتجة على تيوريم دو دوياليتي. تيوريم اللي عندها علاقة بلي بير، كتحولها لي بير اللي ساهل. هذه دوزيام غولاسيون. تروازيام غولاسيون: اكس دو تي سينيس دو تي سور تي. هذا كنعرفوه هو السينوس كريتيك. وعندنا العلاقة جينيرال اللي كتقول لنا اون كا جينيرال عندنا علاقة. هاد العلاقة اللي درناها هي كتقول لنا لا كان مثلا ريكتونغل دو تي ديال تي كيساوي لنا تي سينوس كريتيك. والسينوس كريتيك سينوس كريتيك ديال تي فين هو؟ سينوس كريتيك ديال تي يا سادة تي كيساوي لنا الفراكسيون ديال سينوس تي على تي.
صافي هادشي اللي كاين. يعني العلاقه اللي عندنا حنا كنخدمو بريكتانجل، كنحدو كيبقاو لنا نحدوها اف. اف شنو هو؟ صافي كنخدمو بكل سامبليسيتي. والسؤال الثالث، السؤال الثالث راه كنعرفو كوسينوس دو بي اف زيرو كيفاش نديرو الترانسفورمي ديال فوري. و اكزاكتومون لا كتكون عندنا ترانسفورمي دو اكس دو تي كتكون عندنا عرفنا لا غولاسيون دو دياليتي، لا غولاسيون دو دياليتي. وفي الاخر كنخدمو هادي اكس تي كيساوي اكسبونونسيال ديال موان تي سور طو يو تي. هادو يو تي واحد الفونكسيون، واحد الفونكسيون اللي دايره بحال سينو دو تي. صافي غير الفرق بيناتها انها او دو تي كتساوي لنا واحد اللي كيكون مثلا تي سوبيريور تي زيرو انفيريور تساوي لنا زيرو. هادي هي الفونكسيون ديال يو تي. حنا ديما كنخدمو تي سوبيريور حيت لا درنا تي في الانتيغرال كنخدمو ولا الانتيغرال اون جينيرال. الانتيغرال اللي كنعرفوه ديال موان لانفيني بليس لانفيني ديال سميتو، حيت حنا ما عارفينش لا فونكسيون واش بير ولا امبير كنخدمو توت لا فونكسيون. Et merci pour votre